ليك بتشرف بوجودك معايا وسعيد ان انت موجود معايا باللوك الجديد ده القميص اتنين لون. باين عليك باين عليك ان انت تعبان يعني. انت بص القميص اتنين لون ده قلما ما يظهر يعني. لا لونين بس. ها لونين. الحته اللي هي بتاعت الطرف دي بس دي بطلت ستايل يعني. ده مش سيل. ليش انت انا ماسك نفسي بالبتاع اللي انت نفسه ده كروهات اللي انت لابسها والحملات دي يعني انا ماسك نفسي مش عايز البزه فدي البزه فدي بس ده قميص الكابتن حماده صح صراحه لسه جايبه والله قبل كورونا يعني ده وانا بس حلو. لا طب ده منين ده؟ طب ده بتاع البزه فدي منين؟ ها السديري ده السديري ده منين؟ السديري ده من ابو سيدك بس قول اوعى تعملها تاني والله ابو سيدك. الحلقه دي مسجله وبتنزل. انا عشان الاثنين لهم بس انت تلحق في اخر الحلقه تلبس جاكيت فوق البتاع ده. انا سعيد النهارده مع المنديل مع الاثنين. بص حاجه يعني من شرفني النهارده حبيبي ربنا يخليك. ازيك يا زوم؟ الحمد لله. مبارك ايه؟